بسم الله الرحمن الرحيم. اوقات كتير جدا بدخل على الشات جي بي تي، بقول له انا عايز مثلا افكار لفيديوهات، بيقول لي ماشي، بيديني افكار لفيديوهات. بقول له انا عايز وصفه لفيديو، بقول له ماشي. اجي اقول له عايز خطه بحثيه تسويقيه مثلا لمنتج كذا كذا، يقول لي ماشي ويكتب لي. لكن هل الحاجه اللي هو بيكتبها مثلا دي حاجه سليمه قوي؟ احنا ما نقدرش نعرف ليه. هو جواه خبايا معينه لازم تكتب له بصيغه معينه عشان يديك كل الخبايا، او بيسموها بالبلدي كده يديك كل الخير اللي عنده. لكن معنى ان انت تسال سؤال مثلا مش عارف تسال سؤال، هو فهم السؤال اللي انت كاتبه على قد ما انت عارف تكتب، فاداك اجابه صح بنسبه 60 او 70%. لكن عشان تحصل على اجابه بنسبه 80 او 90% لازم تعمل حاجه مهمه جدا، لازم تستعين بموقع. الموقع ده لما تقول له انت عايز تكتب ايه للشات جي بي تي، هياخد الكلام ده ويقول لك لا اكتب له بقى كذا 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 عشان يجيب كل الخبايا اللي موجوده عنده. الموقع ده اسمه برومبت جين. تمام. الموقع ده احنا بندخل عن طريق جوجل وبنكتب هنا، شايفين الخانه دي؟ انا لسه هجيب لكم الموقع واوريكم دلوقتي. بنكتب هنا اللي احنا عايزينه. تمام. ليه انا بستعين بالصوره قبل ما بدخل على الموقع؟ تمام. عشان الموقع بفلوس وانا مش عايز اغرم نفسي او اغرمكم فلوس في حاجه زي كده. فانا هوريكم بقى حاجه كويسه جدا مجانيه برضو، اللي عايز ممكن يسجل او حاجه زي كده. بص هوريكم حاجه كويسه، ممكن تكتب هنا زي ما انت شايف كده، ما ده يظهر لك جوه الموقع، وهتكتب سبميت هنا هيكتب لك هنا ايه كلام في كاب هنا يظهر لك، بتنسخ اللي انت عايزه وتروح للشات جي بي تي وتبدا تقول له انا عايز الطلب ده، وبكده خلص الموضوع. طب تعالوا نروح عند الموقع اللي احنا هنكتب عنده الكلام ده كله. بندخل من جوجل هنا وبنكتب هنا اسم الموقع وبندوس عليه، بيدينا على طول الموقع اللي انتم شايفينه ده دلوقتي. دخلنا هنا على الموقع، بيبدا في الشاشه دي يشرح لك انت بتعمل ايه زي ما انا قلت لك بالظبط. برضو بتيجي هنا بتكتب اهو زي ما قلت لك بالظبط اهو، بتوقف هنا كمان. انا هوريك هنا برضو حاجه كويسه، بتوقف هنا اهو بالظبط اهو زي ما انا وريت لك بالظبط، نفس المكان نفس الكلام ده كله. طب انا باجي مثلا ادخل هنا، بيقول لي طب لو سمحت ندخل لي بقى الايميل والكلام ده كله، انت بقى بتكون مسجل حاجه زي كده الكلام ده. بتبدا هنا لو عندك مثلا خطه معينه برضو عايز تعمل هنا في الاي برومبت هنا تكتب حاجه معينه، دي حاجات ممكن انت تكتبها وتبدا تستشف منها الحاجه اللي انت عايزها. عايز هنا اكاديميك رايتنج، عايز هنا برودكت مثلا ديسكريبشن فور سابسفاي مثلا، دي حاجه بقى انت بقى بتبدا ايه تشوف. عايز افكار مثلا للكونتنت بتاعك، الحاجات دي كلها. كل الكلام ده انت ممكن زي ما قلت لك قبل كده ممكن تكتب على حاجه، تكتب اي حاجه وتحصل هنا مجانا. اكتب مثلا اي حاجه، هكتب مثلا هنا كلمه خطه مثلا تسويقيه، مثلا هكتب خطه مثلا اهو تسويقيه، وانا معاك كده بالظبط يا صاحبي اهي خطه تسويقيه مثلا اهو. ونشوف مثلا هنا المفروض انا اكتب له مثلا عايز افكار ليها والكلام ده كله، هو اداني كده عشان انا كتبت غلط. المفروض ان انا اكتب هنا ايه، انا عايز مثلا هنا خطه تسويقيه، دوس هنا على كونتين، بدا هنا اداني ايه، قال لي عايز انت عايز افكار هنا، بيبدا يكتب لي هنا افكار وحاجات زي كده. اللي انا عايز اوصلها لك يا صاحبي في الموضوع ان انت لو سجلت في الموقع هنا ده سواء كان بفلوس بسيطه جدا، لان انت لو نزلت تحت خالص هتكتشف ان الموضوع ما هو صعب قوي. هو بيقول لك هنا انا بعمل لك هنا حاجه مبلغ بسيط لو عايز في كل شهر، بس انا اساعدك انك توصل تمام وصول سريع جدا، وقال لك 14 يوم في فري، ده بيكون موجود لاي حد عايز يوصل وعايز يسجل في الموقع. انا ما بحتاجش الموضوع ده قوي، لان انا قلت لكم في الفيديو اللي فات لو تفتكروا ولسه بقولها، انا مش عايز احتاج للكلام ده، انا عايز احتاج لفكر اقدمه للناس. لان انا لو عايز اعتمد يعني انا لو غير اعتمدنا عشان نجيب نفس الافكار وهنقدم نفس الفكر، يبقى ايه فايده المحتوى اللي بنقدمه على اليوتيوب؟ ممكن نستعين بحاجات معينه الواحد يقدر يستعين بيها في الذكاء الاصطناعي، لكن مش هقدر استعين بيه واسجل في موقع وادفع عشان خاطر ابقى مسجل عنده مثلا واخد منه افكار. انا مش عايز الكلام ده، لان انا عايز اشتغل بدماغي في حاجات معينه توصل للناس ويقدروا يفهموها ويستفيدوا منها. ده كل حاجه عن الموقع اللي بيساعد في انك تكتب كلام صح للشات جي بي تي عشان تاخد منه افكار. حبيت تستخدمها يا صاحبي استخدمها.
تستخدمه، ما حبيتش تستخدمه دي حاجه بقى ايه ترجع لك انت. لو ليك اي سؤال اكتبوا لي في التعليقات وانا ان شاء الله ارد عليه، واللينك اهو موجود والموقع موجود وانتوا شفتوا بنفسكم الكلام ده. ما تنساش طبعا يا صاحبي تكون عندك صفحه ترجمه موجوده، عشان في حاجات مش هتعرف تترجمها لوحدك، فهتقدر جوجل يساعدك في الموضوع دوت. لو عجبكم الفيديو ما تنساش في اللايك والشير، وشكرا لكم وربنا يوفقكم.